الحمد لله ال show ديالنا داز مزيان في ال festival الوطني مع ال public. المهم الحمد لله تفاعل معنا كما بغينا حنايا. كنتمناو ان شاء الله المزيد من النجاح لهذا ال festival، ان شاء الله يزيد يكون واحد النظام، واحد التنظيم يكون احسن من القدام. المهم المجموعة ديال توتان كرو ان شاء الله راه كتوجد الجديد ديالها، كتوعد الجمهور ديالها كاع اللي كيعرف توتان كرو بلي غادي نوجدوا ان شاء الله واحد ال mixtape رانا خدامين عليه. المهم راه بادين بخطوة بخطوة ان شاء الله هادشي كامل باش ننزلوا المدينة ديال طنطان والصحراء، باش نقولوا باللي الراب راه كاين في الصحراء وتعطى اكثر القيمة ل l'artiste ديال l'artiste المحلي ديال طنطان. وهادشي الحمد لله راه ماشي حنا اللي غادي ندويو، ال public راه هو اللي قال لي كاين، والحمد لله راه تجاوب معنا، يعني في اي حاجة كيتفاعل معنا راه ال public راه هو اللي دوا علينا بلا ما نحتاجو حنا ندويو اكثر. ال public راه بغانا، وان شاء الله من القدام المهم كنوعدوا الجمهور ان شاء الله تكون شي حاجة احسن من القدام. وهذا سلامنا كاع الناس اللي كيعرفوا توتان كرو وكاع اللي كيبغيو كاع الراب، هادشي اللي كاين وشكرا بزاف. المهم بسم الله الرحمن الرحيم. هذه اول مرة كنلعبوا هنايا في la scène ديال الوطية. تبارك الله الجمهور هنايا نايضه نيت ديال بصح، وان شاء الله بغينا هذا ال mouvement ديال الراب يقول كلمته هنايا في الصحراء. وتوتان كرو كيف ما وعدتكم شحال هادي راه مازال كاين الجديد، مازال كاين شحال من حاجة غادي نقدموها. وشكرا شكرا لهذا ال public، شكرا.